مساء الخير. كيكة البيت العادية بأسهل طريقة وبأسرع وقت، والطعم يخبل والريحة تملي البيت. ب10 دقايق تكملين الخليط كله. ضفت 3 بيضات وياهم كوبين حليب ونص كوب زيت، خلطتهم إلى أن تضاعف حجمهم، وضفت لهم مقدار ملعقة خل أبيض وكوب حليب وكوبين ونص طحين، وظليت أخلط بيهم إلى أن تجانسوا. بعدين ضفت لهم baking powder وفانيلا ورجعت خلطتهم، وأخير شي ضفت برش البرتقال وخلطته وياهم، وضفت الخليط كله بقالب الكيك وخليتهم يساوون، وضفت لهم فستق أخضر. خليتهم بالفرن مدة 45 دقيقة. طبعا شغلت الفرن فقط من الأسفل وسديت الفرن، ما فتحته نهائيا مدة 45 دقيقة. استوت من الأسفل ومن الأعلى، وطلع طعمها يخبل والريحة ملت البيت. جربوها، كلش راح تحبوها. علينا وعليكم بالعافية.